غيرت ذو غندنرز غيرت موران الدوني في سنين الانترنت تثلايين تسزلنت غير زداف فياض التفرنت تسوغالنت غير دفير وذقمين إدوسا لا 3G++ غير للجزائر ذي ثقران 2013 المزيان غيرن أفوس أضار لي زابليكاسيون موبيل يكتاكن ثغنيت يوسدو لي كونتوني أمذيا حفوظ نتمزيغ لي زابليكاسيون أزول 1.0. La technologie, elle est inéluctable, donc il le faut. يوكن أثناء نيت مزيغ يوكن الغاشين نخصم الشري مزيغ الضغون هذا المثل ثمزيغ تدي سين تثليث كيني بس لا غير البورتابل نسن سي بلو فاسيل ولو هذا وحنا غافز المذن ولو هذا وحنا وندا سوالين دونك avec la technologie on facilite l'apprentissage de تمزيغ أي نخدم من واش كذا هدي فكن يوث تكتيا أماغي لو HCA et l'apprentissage de Mazir, aussi indi dans les régions berbères, Maziran, l'application elle va faciliter l'apprentissage de la langue amazigh. ثلاليث نتيخ في يقين ثلاث ذي فكلت مزوارو ذي ثمليليث نتيخ في ذي تاكاي وسقامو ونيك انتي مزغا ذي ثوفيرت ثمليليث يقين تساول لكن أدلهو ست مزيغ وتلحويس غير زاد أتعنو الانترنت يقنا رمضان عبدن بي ونيلان غفو قارو لو سيت ويب بوسقامو نيك انتي مزغا الشغل بداند سر رحبا بذليس دكتور غون مازيغ إلى تساقي وسقاموني كنت مزغا يلا سكوزي ثوبرت نوفا باللي الملتي ميديا كين ولا يتسيليارا هذا اللي سيلا الملتي ميديا كين يخص ارمي ذا سمين دروحنا كي واث مثلا كين ولدو الحاج بوند لابليكاسيون يا كين ذا بريد يدين غير لي تكنولوجيا كين ثمانوثين اندرويد دونك الطابلات النين الايفون ذا الشغلات هكياك إنسان واث مثلا كي غير التكنولوجيا كي أسنعت لابليكاسيون أزول في كلتا ثامن زود ثلاثة ثمنيين نصف بوس قامو ونية انتي مزغا تبورت غف المذا نتمزيغ غف لو موبيل سيون نتاويل نغلو سيستم ديكسبلواتاسيون ومقارن اندرويد كريم ولدو الحاج ذا مسان ذي لواب ذوين ذا غانت ايديسنو الفان ابليكاسيون أزول هذا غدي مسلان. Donc l'application Azul تساعدين خدمت كان في لا بلاتفورم اندرويد مقدنا اندرويد تسمى مازال سيستم ديكسبلواتاسيون اندرويد دونك يسي لحون توجد لي طابلات دانداكي دي ثمورتنا ياخذ لي تليفون انتيليجون على سمارت فون ماشي رانا كي تيلا وصنفاري وكنت نخدم في الاي او اس طابلات ناغ سمارت فون غير فسننا الطاس ذي فيماويث ذي رايات من الانترنت ثمازيغ ثميلا وردا سنغريرا ذي غرفزن التصويرا ذو صنع ثينس أدير الصين إمسلاين ستاويلاكي تقدر توثق بالي شيطان لا لو تروا à l'envers c'est ساعة تاتشينات جبتها تاتشينات Alors maintenant, pour apprendre, pour avoir un truc comme ça, j'aimerais qu'est-ce que Ilm. Lioun. Ouais, c'est Lioun. Voilà. إوا كانت الحوم لابليكاسيون أزول إلا قد سند غفاين نبدا تيطفن اسقامو النيجن مزغا دي تمثال تاكين يطففوز إوي دي سنو الفاين وياكين يميكسا ذاك نين ونزميري يران انفرو إلي نوفال تكنولوجي الهشمي عصاد أمارا يمثو نسقامو ياكي
Nous, on a mis comme ça l'exigence par rapport à l'orientation du HA, c'est-à-dire de mettre en exergue l'apprentissage de la langue dans toutes les variantes. On souhaite avoir une application dans toutes les variantes. Ils ont proposé qu'avec leur variante, c'est-à-dire la langue maternelle, mais il faut aussi valoriser la graphie, le latin et le tifina, puisque les deux graphies codifiées. Ça, c'est un peu l'exigence du HA. Trois, ils sont donc consultants de notre institution. Ça veut dire la propriété intellectuelle de l'application, elle devient désormais la copropriété de notre institution. On va faire le partage avec le grand public. On va la rendre publique via notre site et via aussi le site de la BMS informatique, mais aussi des partenaires institutionnels signataires d'une convention avec le HA. On veut partager aussi avec la radio, aussi avec les universités, parce que plus il y a le partage, plus il y a des propositions en retour et améliorer les prochaines applications. Il est important de s'adapter à la technologie. Moi, je pense que c'est une grande avancée. C'est important. Nous, on veut rendre public à l'occasion de cette table ronde la naissance d'une application. Donc aujourd'hui, il est signataire d'une convention. On lui donnera un sursis d'1 mois pour prendre en charge les correctifs nécessaires et l'exigence de notre institution. C'est pour ça qu'on a suscité même le débat. Donc d'ici avant la fin du mois d'avril, elle sera sur le site du HA, mais aussi on va la rendre publique. تلمذان ذي تسويلة تاقين تحواج إنيثن أيا ذاين ردي جبذن ويدي تيستخدمن أين ومين قار لو ديزاين ما سينيسا ولدو الحاج والديزاينر هذا غدي مسلاي غفزل 9 نقطة ذوك سدو لابليكاسيون يكي كي كوسي خدمنا مي كارس سهله ليوتيليزاتور ام كارس يستخدم كوم جو في ليكول ليسماس شوي انفوغراف رياليزاتور صافي سيا دوا ليكسبيريونس نو يدغر هذه ليكول ابليكات صاف في لابليكاسيون ياكي تورا كيغيني سورا بوبليي دي جوجل بلاي تيليشارجي لاشين غراتويتمون مي ثاغني سي لا بريمير فيرسيون 1.0 ومن بعد لي بروبوزيسيون كنا ريسو داكين لي ريكتيفيكاسيون بالكي لقات نخدم هذو غالن سي دي ميزاجور تكثين يديروا لن المجهود قل مزيناقيا العمليات من زوث يقرن ذقس اولا نتقبيليث ارى يساولن ذي سيادة سكا إذن تلوين ثياب دا سيرم ان مزيان الهادين يكتفون ليزيديسيون انزار تخدمن c'est-à-dire ça m'a fait rappeler dans une semaine قعدان يوزد ان جون ينايد باسكو يزرا لي فيش دينا تخدم غادي السن والسان وكذا ينايد نمشي نخدم غاد الحيوانات خدم غاد ميم تكنيك مي انت ماشي لابليكاسيون ميم هي مي تخدمش لابليكاسيون خدمت غير لي لوجيسيال لما يخدم دونك سي فيزابل وي افيك لا فاريونت شاوي جي ديجا كونتاكتي لو جون معايا اللي يخدم ويا غاد يخدموا كونتاكتي لي جانيني بوتيتر تشونج les aider de la خدمة. وثاقين ذي وثير تكثيوين لي بروبوزيسيون إكزمرن أذسلانين تلي كونتوني غير زات ما زايد تكثيوين أذيلين ينو ميقارن لي ميزاجور كريم ولدو الحاج إذي كالتني ظن هذا غدي مسلاي خدموا الحاجه الا قاتلي تزواره وكيا داخل ديما من زود دي لابليكاسيون كي لابليكاسيون ازول فيرسيون 1.0 اش المعنى 1.0 المعنى مازال دياس وين نظن ماذا ذي ميزاجور يشدنا لابليكاسيون كيا نراها قل ذكر لي فونكسيوناليتي رزدنا نو لابليكاسيون كيا سي نغرس ذا شو اذا ذم لي ميزاجور كينا هذا شرز ديالنون هي كاع على حساب تموين ناضينا راه دينين وذا راه تيستخدمنا خاطر لابليكاسيون نخدم كلها نناثي دونك نكون سي دي انفورماتيسيان ننوذ شويه في مسلايث نشاور طاس واذا يقدش ذوك حريش انت مسلايث سي نغرس الناتورا يلاقلق ذي شاقيه اديلالي وكني نسعى فوذي وكنا اسنارن خاطر ماذا قلنا نرجو لما يكمل راه نسوفو هات زمرا كيني اين كورنا نوير كلها وثن تصوضها لي ميزاجور كيا ذي الشاروكيا غير وطاس نيغالن يقلنا يون غير يمناديين ذي قحديش نتو ثلاثة النت مازيغ مي لابليكاسيون
1.0 أتدو ميلا نسجهد دقيس أولا. مصطفى بن خمو ألغدي مسلاي ويار غفت نقيتاكي. التكنولوجيا كي تقرز زين خذ من ورفايه كينا يقرز مليح خطر ثورة مزيانا في كاس الانترنت في كاس لي طابلات في كاس هكاكي ما نبغى ثمازيغ تدو غرزه تساوي مال الا شغل لاقي خذ من هكاكي ذا شو الا قنجر ثماوث يثمسلايت يثوثلايت نسلحي ديال لنا يمينوثنا كي تسنو الفرق. لابليكاسيون يشوفن ثاقين التين يعاونن ويدي المذن ثمازيغ إمي ثيكتين تتوارسم ذين ما يفاتن السيسهليس الحفيظة الغلان التين أراديلين كم مغنيمة بيداغوغ تزرع أزال بوياقين ذو حريش نتلمذا. تقرز عطاس خاطر تجمع عطاس اللي حريشن اللي هسه حريشن تمازيغ تمي وسلم تمازيغ فكاد تساويلا في يكسهلن كنا دي المذوقشيش ومذان مقران تمازيغ حريش النظام استخدام تساويلا مودرن كولور سي موتيفون c'est-à-dire que l'application يجيم ازول elle est motivante شو كان مازال وركميلا شغل نسن sur le plan technique c'est des spécialistes خدمنا ينيكرز نطاس المعنى sur le plan du contenu عطاس الخصاص غلانديس دونك moi j'encourage ما الا كملنا كي خدمنا كي ليكيب بلوريديسيبلينير يليون تمثلتي اثيانان شغلاكين هذيك الرزاطاس دونك نكيني j'encourage à l'utilisation de cette méthode. L'application Azul 1.0 الترميثة مزواروثي والماذ نتمزيغ تتويل لي تابلات ياكد سمارت فون وذي تديسنو الفان علقن أسيرم أكن أديانو كرا يثلاث ننصل ثلاث نتمزيغ كريم ولد واحد. سورة استقصيهم من المين زمرة أتسنر سورة انترنت ان شاء الله بوسنا قد يثدون قالنا عضو ثمثنا لو اسياس نفيكسيون دات ديال الدات النت نرايلين ذاس نغا اوفيسيالمون ديال لو لونسمون لابليكاسيون هذه تسمكثير دي جوجل بلاي ستور سي نغرس نخدم دو ليان دو تيليشارجمون اما سي لو سيت لو اسيا نا سي لو سيت بي ام اس انفورماتيكين وي راي تيليشارجين لابليكاسيون هكيا اس تيليشارجين بلا ما صرف الفلاس دونك هذا الحمله اللي كان راس فكنين النظام دون تثرزن ديفكن تمسلايتي وكنا تخدموا ضيلاقه هاثونا كنو ما تفكض ضيلاقه اسر نوضه وتسمحين ضراي وكنا ديا فهم كرا يخلص شحال راه يخلص صافي ان شاء الله تعوض رويد تاعنا تمثالت بلا تدريب. هكا ما تبغيض تحفظوه تكشم ذاك عامي غردا ثاقين سميس ثاتشينات ثاقين سميس في زورين وكان يكفوك السالية أنعلق كل شيء غاف أسيرم